Hi everyone, welcome to Medicine with Aries again. راح نكمل مع the final section 3 on ACE and ARBs inhibitors, okay؟ لا وكمان section الاليسكرين, okay؟ الاليسكرين اللي هو السكران ده بقى هو اسمه كده اليسكرين, okay؟ اليسكرين, okay. هنتكلم عنه بعد شوية، لكن right now let's continue with ACE and ARBs. حكينا عن these three contraindications إنما ما حكينا عن pregnancy. Pregnancy is an absolute contraindication to ACE and ARBs. ACE and ARBs are well known teratogenic, okay? Don't use ACE and ARBs in a pregnant lady. Don't use ACE and ARBs in a pregnant lady. Don't use ACE and ARBs in a pregnant lady. It is absolutely contraindicated. كمان في breastfeeding. This is not recommended that a breastfeeding lady uses ACE and ARBs. This is not recommended, okay? It's a contraindication. طيب اوكي drug to drug interaction. اوكي زي ما حكينا قلنا انه ACE and ARBs inhibitors بيعملوا ايش؟ بيعملوا بلوك للبوتاسيوم اكسكريشن. ازاي بقى؟ ان هم بيقللوا الالدوستيرون. اوكي ليه بيقللوا الالدوستيرون؟ لانه الانجيوتنسين نورمالي المفروض يرفع الالدوستيرون. لما انت تعمل انهبيشن للانجيوتنسين 2 ايش اللي بيحصل؟ بيحصل انه الالدوستيرون كمان حيقل وبالتالي يحصل بوتاسيوم ريتنشن. اوكي وبالتالي يحصل ريسك اوف هايبركاليميا. لما تدي اليسكيرين اللي هو مين؟ اللي هو رينين انهبيتور. جايز هنا في نيمونيك حلو. اليسكيرين ينتهي ب REN وكمان كلمة رينين تبدأ ب REN. اوكي فريمبر رينين انهبيتور هو اليسكيرين. اوكي طيب المهم لما انت تعمل انهبيشن الى الرينين جايز زي ما حكينا ايش هو الرينين؟ الرينين هو اللي بيحول انجيوتنسينوجين انتو انجيوتنسين 1. اوكي في هذا الكاسكيد اللي يحول انجيوتنسينوجين انتو انجيوتنسين 1 هو الرينين. فانا لما اعمل انهبيشن الى الرينين كاني عملت انهبيشن لكل الراز سيستم. اوكي عملت انهبيشن الى كل الراز سيستم وبالتالي حيجيني كمان ايش؟ هايبر كاليميا. البوتاسيوم حيرتفع في البلاد. اوكي وبالتالي anything inhibits the RAS system حيديني هايبركاليميا. اوكي لانه at the end of the day حيعملوا inhibition الى الالدوستيرون release. طيب كمان يقول لك combining ACE inhibitors plus trimethylbrine sulfamethoxazole ادى الى sudden death in some cases. okay why trimethylbrine plus sulfamethoxazole and ACE inhibitors ممكن يؤدي الى sudden death. okay ليه حصلت هذه sudden death في these certain cases. okay this is يقول لك ممكن بسبب الهايبركاليميا. طيب ليه وازاي وهاو؟ ليش trimethylbrine sulfa guys what is trimethylbrine sulfamethoxazole? Trimethylbrine sulfamethoxazole these are antibiotics. okay antibiotics. وايش الاربس؟ حكينا عن الاربس والايس. يقول لك when you combine trimethylbrine sulfamethoxazole with ACE and ARBs ممكن يؤدي الى هايبركاليميا وفي certain cases حصل فيها death. ليه بقى؟ trimethylbrine sulfamethoxazole بيعملوا ايش؟ بيعملوا amiloride what like effect. okay guys اللي شاهدوا الفيديوز on diuretics يعرفوا انه الاميلورايد بيعمل inhibition الى مين؟ الاميلورايد بيعمل inhibition الى something we call epithelial sodium channels. okay inhibition للابيثيليال sodium channels حيديني potassium retention بيقلل البوتاسيوم excretion وشرحنا ليش exactly in the في الدايوريتك فيديوز شرحنا exactly ليش انا لما اعمل inhibition للابيثيليال sodium channels البوتاسيوم حيقل الاكسكريشن حق البوتاسيوم حيقل. اذا الاكسكريشن قل البوتاسيوم in the blood حيزيد وبالتالي يجيني البيشنت هايبركاليميا. اوكي وبالتالي اساسا الاميلورايد هو ايه؟ هو بوتاسيوم سبيرنج دايوريتك. اوكي الترايميثوبرام سلفاميثوكسازول يعملوا انهبيشن الى ذا سيم شانل اللي يشتغل عليها الاميلورايد اللي هي ابيثيليال صوديوم شانل. وبالتالي يعملوا ايش؟ يعملوا بوتاسيوم سبيرنج افكت. وبالتالي الترايميثوبرام سلفاميثوكسازول عباره عن بوتاسيوم سبيرنج. اوكي بوتاسيوم سبيرنج ليه؟ لانه هم بيعملوا انهبيشن للسيم شانل اللي بيشتغل عليها الاميلورايد اللي هو اساسا بوتاسيوم سبيرنج دايوريتكس. اوكي وبالتالي ايش اللي حصل في هذا الكيس اللي حصل فيها ديث؟ انه الترايميثوبرام سلفاميثوكسازول رفعوا البوتاسيوم، الايس انهبيتورز كمان رفعوا البوتاسيوم، البيشنت جاء هايبركاليميا، الهايبركاليميا ادت الى كاردياك ارست. اوكي كاردياك ارست. عشان كذا جايز ما يقولوا لكم انه لما يكون عند البيشنت هايبركاليميا what do you give in case of acute hyperkalemia? What do you give the patient? You give the patient calcium gluconate. Okay why? You want to stabilize the myocardium, you want to reduce the risk of cardiac arrest. Okay then you give the medication, you give the patient diuretics, loop diuretics to increase the excretion of potassium plus insulin and so on and so forth. هنتكلم عنها في فيديو الهايبركاليميا. but what I want to say انه الهايبركاليميا ادت الى cardiac arrest وادت الى death. بس ما علينا. الخلاصه انه trimethylbrine sulfamethoxazole plus الايس inhibitors both of them حيعملوا severe hyperkalemia ويؤدوا الى ممكن ايش؟ الى death. طيب نتكلم عن الاليسكيرين بقى اللي هو اليسكيرين.
الاليسكرين هو عباره عن رينين انهبيتور، وشرحنا قبل شويه ازاي يعني ايش رينين انهبيتور. الخلاصه انه هو بيؤدي الى نقص في الانجيوتنسين 2. If you don't have angiotensin 2 you will not have aldosterone, you will not have aldosterone, you will have hyperkalemia. Plus if you don't have angiotensin 2 حيديك ايش؟ vasodilation. ليه؟ لانه الانجيوتنسين 2 is a potent vasoconstrictor. فif you remove the potent vasoconstrictor what do you get? You get vasodilation. اوكي الاليسكرين ممكن يستخدم في مين؟ في الهايبرتنشن. طيب one question: هل الاليسكرين decreases the mortality in post MI in heart failure patients? No, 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 no. What decreases the mortality هو ACE inhibitors and ARBs, beta blockers and spironolactone in NIHA class 3 and 4. في فيديو تكلمنا فيه عن هدول الميديكيشن in detail وشرحنا ليه اساسا هم ممكن يقللوا ايش؟ المورتاليتي في ال congestive heart failure. اوكي ومش كل البيتا بلوكر باي ذا واي يقللوا المورتاليتي. ما علينا. السايد افكتس اوف اليسكرين هو ايه بقى؟ هو هايبركاليميا نمبر 1. اوكي فهمنا ليش الهايبركاليميا. هايبوتنشن اوكي definitely if you remove the potent vasoconstrictor اللي هو angiotensin 2 definitely you will get hypotension. teratogenicity وبالتالي ايش الخلاصه بقى؟ هو انه anything inhibits the right system is teratogenic. اوكي ACE inhibitors are teratogenic, ARBs are teratogenic, Aliskiren is teratogenic. Okay, don't use them in pregnancy. حنتكلم عن فيديو لحاله انه ايش الميديكيشن اللي ممكن تستخدم في البريجنسي ومتى exactly انا ممكن استخدمها في البريجنسي. Okay, don't worry. طيب الانجو اديما and cuff. Okay, الاليسكرين كمان ممكن يعملوا انجو اديما and cuff, but guys, believe me, nobody will ask you about this. Everyone will ask you about the angio edema and cuff with ACE inhibitors. Okay, with ACE inhibitors. طيب diarrhea is relatively the commonest side effect of aliskiren وبالتالي you want to memorize it. Okay يعني لما when I ask you what is the side effect of aliskiren you say diarrhea. Okay ليه بقى؟ لأنه الهايبوتنشن والهايبركاليميا you can يعني know it by the mechanism of action. لما تعرف إنه الاليسكرين يعمل inhibition للرينين حتعرف إيش؟ إنه البيشنت حيجي إيش؟ هايبركاليميا وهايبوتنشن. Okay this makes sense. ولما اقول لك انه it is aliskiren حتقول لي انه اكيد it is teratogenic لانه anything inhibit the right system is teratogenic. اوكي يعني just عشان احفظها وتكون سهله في الحفظ anything inhibit the right system حيديني teratogenicity. اوكي طيب اللي هم الايس والاربز والاليسكرين. طيب ايش هي الانجو اديما جايز؟ الانجو اديما عباره عن subcutaneous or submucosal edema. اوكي اساسا ممكن تحصل حتى في وين؟ ممكن تحصل في الانتستين. اوكي submucosal edema in the intestine due to increased vascular permeability. ليه بتحصل؟ due to high bradykinin. عشان كذا guys remember في الناس اللي عندهم hereditary angioedema guys شرحناها في section 2. الناس اللي عندهم hereditary angioedema you don't ever use ACE inhibitors. Don't use ACE inhibitors في الناس اللي عندهم hereditary angioedema لأنه هدول الناس already عندهم angioedema mediated by bradykinin. okay وبالتالي أنت لما تدي patient هدول ACE inhibitors حتزود البراديكاينين level حتدخل patient في disaster. okay so don't give these patients ACE inhibitors.